سلام سلام، كي حبيباتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلاقيكم هذا الفيديو وانتم باحسن الاحوال. اذا اليوم حبيباتي جيتكم بفيديو جديد، جيت نوري لكم les draps تاع الشتا اللي راني دايتهم بعد ما وريتكم les draps تاع الصيف وعجبوكم كامل. اذا جيت نوري لكم les draps تاع الشتا و les draps housse، les qualités كيفاش تكون، les prix تاعهم، وتحت الطلب تاعكم غادي نبداو ان شاء الله اليوم نزينو الجهاز، والطريقة تاعي في التزيين ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تدوا افكار. تبعوا الفيديو حتى للتالي باه تدوا كامل الافكار ما تراطوش. نبداو بالموديل الاول. اول حاجة شريتها هي هذا ال plaid، راه داير حاله هذا الشتا، je pense بلي راكم شايفينه. هذا في la marque Cristal، très bonne qualité، qualité تاع شابه بالبزاف، parce que كاينين تاع 150، كاينين راهم يدورو بصح ال qualité تاعهم كارثة. هذا ال qualité تاعه vraiment شابه. هذا كنت شريته في pack تاع عروسه من عند وحده ال page هنايا في وهران. شوفوا ال qualité تاعه كي دايرة، جاي vraiment محفر و vraiment مقطن، و انا شفت بزاف بصح هذه ال qualité vraiment شابه. donc نتوما لا صتو هذه la marque غير شرو منها، ننصحكم بها بالبزاف. جاي في البيج باه يجيني مع كلش، لانه ما ديت غير هذا ال plaid واحد ما كثرتش. جاي فيه هادو الاخر تاع الثلج، vraiment شباب بالبزاف. هذا كنت خلصته 250، بصح في ال pack يجيني شوية ناقص. تبغوا نخلي لكم الصفحة من شريت ماشي مشكل، لانه هنايا في الغرب عندنا الفراش شوية ناقص par rapport اللي يشرو من الشرق ويشرو من العاصمة. على حسب ما شفت في les pages تاعكم عندكم الفراش شوية غالي، والله اعلم، انا هكا شفت. voilà، اذا هنا رديته لل boîte تاعه باه ما نقعدش غير نزين فيه، لانه اصلا هو شباب هكا في ال protège تاعه. voilà، اذا الموديل الزوج اللي ديته هذا drap housse، هذا drap housse جاي شريته كيما هكا، نحله معكم بشوية ما بغيتش نخسره برك باه نعاود نرجعه في l'emballage تاعه. كنت شريته في الشتا، شريته وحده. هذا vraiment très bonne qualité، زعما تصيبو كيفاه غير شرو. هادي يجو double face، جهة imprimée وجهه simple، جاي كلي rose و rose clair مع rose foncé رايحة للغوج، ما باش la couleur كيقولوا. l'essentiel المهم تكونوا الصورة واضحة ويبانوا غاية les couleurs، parce que نقص شوية من الفيلتر باه يبانوا غاية les couleurs وتعرفوا les couleurs نيشان اللي راني دايتهم. voilà، هذه هي. شوفوا les motifs اللي راهم فيهم vraiment شابين بالبزاف، même la qualité تاعه. انا شريت هذا drap housse باه لانه صوالحي انا ندايه بزاف ال rose، يعني باه ما نقعدش نشري couleur جديدة ونشري les cendriers تاعهم ونشري couverture، يعني باه نقعد في le même thème. voilà، شوفوا الداخل كي داير، vraiment مقطن يدفي بالبزاف، وجاي فيه لاستيك غير في الجنب. انا ما نبغيش اللي فيهم لاستيك كامل يدور. بالنسبة للناس اللي ما تعرفش تطبق les draps housse، parce que كامل عندنا مشكلة معاهم، donc انا سيت نوري لكم الطريقة هنايا. شوفوا تكبدوا كامل هذوك لاستيك تاعهم للربعه، ديروه كامل في جنب واحد، دخلوهم في بعضياتهم. ايوا من بعد كينا تسيو ديروه كي ال carré هكا، تدوروه ال carré وتبداو تطوو فيه. شوفوا هنا les motifs تاعه، هذا vraiment شباب شباب بزاف، يعني زعما الاخرين عجبوني بصح ماشي كيما هذا، هذا عجبني بزاف. ويجي معاه زوج تاع مخايط تاوعه، وانني شاريه couverture في la même couleur باه تجي معاه. هي مشيتهاش باه تجي معاه، بصح من بعد كينا كي قعدت نشوف في فراشي صدتها بلي vraiment كيفه، يعني نقدر نديرهم في رحبه. voilà، هكا طبقته، رجعته كي كان. ولا انا هذا ما غاديش نزينه، غادي نخليه غير كيما راه، لانه في l'emballage تاعه كان شباب. donc خلي كيما اصلا هذيك الحاشية وكان بعدا كامل تقيسوها، يعني غير ما تكلفوش رواحكم بزاف. voilà، هذا كنت شريته 150. هذا الموديل الثالث، هذا drap، هذا drap تاع الشتا. هذا ماشي drap housse. Voilà، هذا جاي في ال marron بال gris وال jaune. ان شاء الله تكون الصورة باينه. وكم تشوفوا المخايد تاعه جايين جهة مقطنه وجهه normale، باه زعما كنا وحده من الناس ما نبغيش المخايد يكونوا حامين بزاف، يجيبوا لي هكا ما نحسش روحي à l'aise. Voilà، donc هذا تاع double face vraiment حاجة شابه، خمو فيها غاية للناس، parce que كاين بزاف ناس تخمم كيما انايا، تحس روحها à l'aise. اذا هذا فيه زوج مخايد وفيه ال drap تاعه، وال drap تاعه هذا vraiment qualité شابه وجاي وافي، ماشي من دوك الضيقين، ومخيط غاية، مخيط زعما كينا finition، ما عندك ما تعاودو فيه. هذا كنت شريته في ال promotion، هذا شريته 100,000، ال drap بزوج مخايد تاعه وافي. انا نأكد على انه يكون حاجة وافيه، ما تكونش حاجة ضيقه. هذا تاع زوج بلايص. Voilà، زعما حاجة des fois تصيبو des occasions هكا، تصيبو صوالح moins cher، يعني تقدو تبروفيتو منهم، تنقصو شوية في الميزانية. Voilà، ان شاء الله يعجبكم. دوك تشوفوا الطريقة تاع التزيين كيف زينتهم مور ما نكملكم les modèles. هذا ال drap شريته، بغيت نبدل شوية. هذا جاي noir وجاي فيه les fleurs، جاي فيه الورد. ان شاء الله حياتكم كامل تولي ورد، قولوا امين، تخصوش ساعة اجابة. هذا جاي noir، بغيت نبدل شوية les couleurs، ما نقعدش غير في ال rose والاخر. Donc هذا noir وجاي فيه الورد، جاي ورد اصفر و rose. اذا نوعي حبيبتي في les couleurs، ما تقعديش غير في les mêmes couleurs. تاني هنا عندنا des moments هكا فترات نبغوا زعما كينا تبغي des couleurs foncées وكاع، زعما باه ما توسخيش فراشك. Voilà، ماما راكي فاهمتني. هاي تاني الزوج تاعك ما يقعدش ديري له غير ال rose ال rose ال rose، تا يكره، يحس روحه ضيف مسكين في ديك ال chambre. Voilà، donc essayez تبدلي شوية وتنوعي شويه. اذا هنا نوريك التفاصيل تاعه. هذا vraiment كبير، انا ناكد ما يكون ال drap وافي ويكون qualité تاعه شابه، à part ça ما يصلحش كما نقولك، parce que اللي تشري حاجة وغسله وحده وتنقص غير ما كان له، ما تضيعيش دراهمك. لو كان تشريها ب 300,000 وما تشريش حاجة تاع 100,000، 150، 200,000 ومن بعد تقيسيها. انا كون نشوف qualité تاعها vraiment شابه ما نشريش، هذه هي. Voilà، اذا هو فيه زوج مخايط وفيه ال drap. اذا غادي نوري لكم تاني طريقه تاع التزيين تاعه. اذا نطبقوه بهذه الطريقة ونوجدوه، غادي نوجدوهم كامل ومن بعد نزينوه. اذا هذا ال motif، عفوا، هذا الموديل الثالث déjà كنت حازمته، بصح هذه الحاشية ما عجبتنيش. يعني كنت بين لكم هذا الفيديو عنده سيمانه ولا، بصح بما انه هذه الحاشية ما عجبتنيش قلت حتى نشري حاشية واحدة اخرى شابه ونديروا الفيديو في رحبه. هذه هي. Donc هادو الموديل الثالث هذا drap housse، شتو اللي شبه الموديل الساعة اللي وريتها لكم، كذاك drap يعني couverture تاع شتا خفيفه، بصح هذا drap housse. هذه هي. Donc ثاني فيه جاي في ال gris كيما الاخر، بصح الاخر الغالب عليه ال marron. اذا هذا ثاني فيه زوج مخايط في ال gris بال beige وال blanc، ثاني couleur تاع الشابة، وال drap housse تاعه ثاني vraiment كبير ووافي و qualité تاعه ثاني شابه بزاف. هذه هي. نقول لكم اكدوا على la qualité، ما تشريش غير اللي مبه غير تشري ولا غير تدي غير باه تدي. قادر تشري حاجة واحدة تكون qualité تاعها شابه خير من تشري 10 وغير الشيفون. هذه هي. Voilà، انا كنت باغي نوري لكم لاستيك تاعه وين راه، parce que ما بغيتش نخسر التطباق باه ما نقعدش غير نعاود نطبق فيه. شوفوا لاستيك غير في الطرف، ما تشريش هذاك اللي كامل داير parce que يعذبك من تجي تبلاصيه. اللي دائما نقولها لكم كملاحظه، شرو غير اللي فيهم غير في الطرف باه تبلاصيه vite vite. هذه هي. Donc غادي نعاود نبلعه. شوفوا كي ديروا هكا صغير بالطريقة اللي وريتها لكم الساعة، ما يغبنكش وما يديلكش مكان بزاف. هذه الحاشية اللي كنت دايرتها كنت تشوفوا فيها صغيرة، حاولوا تشرو منها parce que vraiment شكله وانا فات فيه كنت شاريه زوج تاع les rouleaux. شرو من هذه العريضة هذيك، شفتوا شحال les dimensions تاعهم كاتبين تما كاينه، و la couleur تاعها ثاني شابه، ديروا لها capture، شرو كيف هذه عريضة وما تغبنكش. في التزيين. هذه هي. donc نجيبوا المقص، غادي نعلمكم كيفاش تقيسوا باه ما يجيكم سوا سوا، يعني ما تجيكم زيادة ما تجيكم ناقص. هذه donc تقبضوا العرض تاع الدرا تاعكم وتديروا الحاشية على زوج وتحسبوا 3 خطرات كما انا راني دايرة، ولا ديروا 6 خطرات على جهة. بونس راكم فاهميني، يعني ديريها على زوج وقعدي تحسبي 3 خطرات، ومن بعد مقصي هكا بالمقص. اذا انا طبقت الدرا تاعي كيما هكا، غادي ندير فوقه هادو المخايط كيما هكا، يعني طريقه كيما نقول لك ولا ابسط. هذا ما عجبنيش، غادي نعاود نطبقه باه يجي كيما خوه. voilà. اذا غادي ديروه على الداخل ماشي على برا الاخر تاعه، ومن بعد قبضوا الحاشية تاعكم على الجهة اللي هي برين، وما كامل تقولوا لها الحاشية، parce que كاين ولايات اللهجة تاعهم ماشي كيفنا، ان شاء الله تفهموني برك. اذا نقبضوا هذه الحاشية نديروها على الجهة البغي، تشوفوا على الوجه تاعه وقلبوا. اذا نقلبوه نحزموه هنايا ونديروا عقده صغيرة، ايوا، ونعاودو نقلبوه ونروحو على الوجه تاعه. سيو تاكدوا بلي كامل الحاشية البغيه راهي من القدام. اذا هنايا نسيو نديرو كشغل ورده صغيرة ولا ان هادي انا درتها يعني حاجة simple. كاين اللي تبغي غير هنايا تحزمي ومن بعد تكوني صانعه دوك الربطات تلصقيهم بال pistolet ولا بهذاك الكابوس تاع الكولا كما يقولوا له. sinon تبغي ديري غير ربطه كيما انا درتها ثاني، زعما ساهله، هذا مكان غير هكا تحط ديريها. شوفوا غادي تجي vraiment شابه غير مكلفة. زيد الاخرى غير كيما هكا وربطه اختها غادي ديريها، يعني لا تكلفي روحك وتزيدي على روحك. اذا هنا الاطراف غادي نمقصهم كيما هكا باه تجيني شوية شابه، يعني باه نديكوريها تبان زعما باهيه. voilà، الجهتين للزوج نديرهم هكا. وثاني الحاشية تعرفوها باللي لو كان تخلوها كشو تطلق هذوك الخيطان، donc غادي نجيبو briquet وغادي نحرقوها في الجنب. اذا هكا شوفوا تجي شابه. شوفوا كي جات شابه vraiment، يعني طريقه سهلة. ثاني طريقه تاع تطباق باللي طبقي بها الدراوه تاعك ثاني مهمة، اعتمدي على هذه الطريقة. شوفي كي جاتنا باهيه وغير مكلفة وفي دقائق فقط وانتيا زينتي الدرا تاعك. هذه تنفع même في الدراوه تاع الصيف كيف كيف. voilà الموديل الثاني هذه هنايا بغيت للناس اللي تبغي زعما كينا تخلي شوية تجيها الحاشية شوية كبيرة، تقدي ثاني ديري بالطول يعني ماشي بالعرض. voilà شوفوا كي راني نوزن، شوفوا نديرها على زوج، واحد هاي اللي الزاوجه. voilà ونزيدو الثالثة. voilà هاك كي شغل ديري 6 يا ديريها على زوج تجيك 3. voilà هكا تجيك sur mesure، يعني ما تجيك ناقصه تقعدي تخسري في الحاشية تاعك، ما تجيك بزاف حتى تقيسيها. voilà كيما هكا. اذا غادي نديرو نفس الطريقة تاع الساعة، راني مطبقتهم نفس التطبيق. voilà ديري الحاشية على 2 باه ما بعدا كي يجوك نيشان قبل ما ديريها في الدرا تاعك تزيني بها، ديريها على 2 باش تجي نيشان في الوسط. اذا نقبضوا الدرا تاعنا نقلبوه نحزمو ولا نعقدو، نديرو عقده. تاكدي تاني هنا باللي الجهة ال brillant هي اللي راهي تبان، لانه هنايا تجي شوية مختلفة. تشوفي هنايا ماما الصورة والاخر الطريقة راهي واضحة ليكم. اذا نديرو هكا ومن بعد كينو نعاودو نقلبوه على الوجه الامامي. سيي هنا كامل المخايط دخليهم باه ما يهربولكش، ونديرو عقده. هنا هذه كبرتها، علاه كبرتها؟ هذه قلت لكم الطريقة الثانية كبرتها. كاين اللي بغى يدير الوردات كبار، كاين اللي بغي هذيك الحاشية. يعني تجي هكا وافيه، يعني تجي مطلوقه على الاخرين تاعها. يعني هنايا كاين اذواق، كل واحد والذوق تاعه. voilà، اذا هاي اللي الربطه هنا سي تزينيها، يعني تعاوديها لانه ما غاديش تجيك نيشان. انا هكا نقصت منها شوية لانه بغيت نديرها كيما الاولى، ما بغيتش غير زعما باه نبين لكم من نبدلوا المقاصد كيفاش غادي تجيكم كبيرة. voilà، اذا جينا هكا من بعد ثاني نحرقوهم كامل بال briquet باه ما تتسنسرناش. حنا نقولوا تتسنسر، نتوما ما بيش كيفاش تقولوا. voilà، باه ما تطلقليش هذوك الخيطان تاعها. اذا جينا هكا ورده، شوفوا باهيه شابه. انا خيرت la couleur beige، تي خيري la couleur اللي راكي باغيتها واللي جاتك في قلبك. اذا هنا نقدر شوفوا نزيدو هنايا اللي هادو الاخرين، هادو كنت شاريتهم، نقدروا نزيدوهم تما تاني. شفتوا كيفاش جاو باهين. انا شاوله ال pistolet ست la colle كاملت لي على بها ما لصقتهاش. voilà، اذا وتجينا vraiment شابه، خير من اللي تروحي تشريهم وتخسري دراهمك ومن بعد كي توصلي غير تقلعي فراشك هي تقليهم كامل ترميهم. على هاد الضياع هادوك تاع 200 mille ولا ما باليش اللي غادي تشريها ولا تخلصي وحده تخدمهم لك. خدميها كاع حاجة simple غير مكلفة وتجي ثاني تجي باهيه. même جهازك من ديريه نتيا بيدك تعقلي عليه وتعقلي، يعني يقعدوا لك ذكريات شابين والله، لانه الجهاز اصلا ذكرى شابه لينا. ثاني اللي يقول لك هذه غير بغيت نزيدها لكم هنا، اللي يقول لك لا ما ديريش هاك، ديري كل شيء في قلبك، parce que انتي غادي تتزوجي مرة واحدة، ما غاديش تتزوجي 100 خطره. ديري كامل حاجة اللي راه في قلبك ديريها، ما تخلي والو في قلبك. هذه هي، ديري التفاصيل اللي راكي باغيتهم، الالوان اللي راكي باغيتهم، الاذواق اللي راكي باغيتهم، شو ولا ما تبدليش، لا ما تبدليش، لانه تي الخاسرة، تي الخاسرة، لانه بعدا كاينه هاد الصوالح التافهين، يعني غادي يروحوا في يعني انا مي نقول لك ديري اللي تبغي، c'est vrai ديري يعني ذوقك، بصح هادو الصوالح التافهين سي تنقصي شوية في الميزانية. voilà، اذا هذا الموديل الثالث ثاني زينته كيما الاخرين، غير بغيت نوري لكم باه تحكموا الطريقة، ما بغيتش نقص من الفيديو باه تشوفوا كامل الخطوات. وان شاء الله تعجبكم هذه الطريقة وتستفادوا منها نتوما ثاني. بداو تجهزوا، لانه ثاني انا كنت مخليتهم غير هكا، بصح من بعد كي بديت نشوف ايضا بعض المتابعات تاعنا ربي يهنيهم ان شاء الله، قالك رانا اللي نشروها رانا نطبقوها، يعني نطبقوها ونزينوها. يعني عجبتني هذه الفكرة، غادي نسي ان شاء الله كل خطره نجبد ونزين باه نقص شوية على روحي، même نتوما نوريلكم وتدوا افكار وتستفادوا مني نتوما ثاني ان شاء الله. اذا شوفوا هادو كامل درتهم بنفس الطريقة، جاو vraiment شابين، يعني باقل كيما يقول لك التكاليف وجاو شابين. اذا شوفوا ثاني في البيج جاية vraiment شابه، couleur شابه تاع الحاشية. كاين اللي يبغي الغوج، كاين اللي يبغي ال blanc، يعني هادو اذواق. اذا الى هنا كنا وصلنا الى نهاية الفيديو، ما تنساوش ديروا لي j'aime واشتراك وتعليق شباب كيفكم، والى اللقاء، bye bye.